أنا حامل. ما أعرف حرام حلال، هاي مو مشكلتي. هو يعرف أني قايلت له. من سمعت بالخبر لحد الآن قلبي دا يرجف. على كيفك هسه، بس اهدي. هو درى لو لا؟ لا. اي هم زين ما قلتي له رأسا. باعي تروحين وتقعدين وياه وتحكين بكل هدوء بدون اي اخبار وعصبيه، ولا هاي السوالف اللي تسويها. قنعيه، قولي لي اريد اذب الطفل ورا سنة سنتين نسوي غيره وكل شيء ينتهي. ايش ينتهي؟ انت دا تغشمين روحك؟ هو بدون شيء صار له فترة ما يطيق يباع بوجهي، محملني ذنوب الدنيا كلها ومحاربني. تريدين هسه اروح اقول له نزل الطفل على مود شغله اللي انت تموت منه؟ كل شنو انت حوالك، بس هي هاي المشكلة. ترى هذا اجهاض، تعرفين يعني شنو اجهاض؟ يعني مو لعبه ولا شيء سهل، ومن يقول اصلا انت تقدري له؟ كافي، ترى انت دا تخوفيني، يعني ما ناقصني. انا ما دا اخوفك، انا دا افكر وياك بصوت عالي. قصدك دا تبومين، مو دا تفكرين. هسه انت شنو يعني عفتي الموضوع كليته واندارتي تريدين تتعاركين وياي لو شنو بالضبط؟ والله ما ادري، شوف روحك شلون دا تحكين. okay خلاص، ما احكي ولا حرف وراح اسكت وما افكر وياك. يلا لا تفتحين حلقك وتفتحين دماغك وتفكرين وياي. خليني افكر لحد اوقفي. خلينا نسويها خطوة خطوة. اول شيء تروحين تفضين الموضوع ويا احمد، ووراها نروح نسوي التحاليل وخلص هاي، وان شاء الله كل شيء ينحل. والله ان شاء الله.